هذا؟ ולנסוע שם. אני מבקש יפה כמו שאתה מבקש, אתה רוצה. אני מאחלת לכם שכל אחד מכם, כשהוא סתם ירצה פרנסה, שככה יבוא לו, שככה יגיע לו מלמעלה, שמישהו פשוט יהרוס לו את העתיד, את האוכל. הוא פה יישרף בידיים שלכם, שכל דבר ייהרס, כמו שאתם הורסים לאנשים אחרים, למשפחות, זה מה שאני מאחלת לכם! שומע אחי? הוא שלך, הוא... שים על הווירוס. واحد واطي ما بيخجل. كل اللي بيفهموا عربي عارفين شو بقولوا، كلهم بيفهموا عربي وعارفين ان هذا مضطهد بينهم. بالكندره بيشيلوه على الدرج زي الكلب بيجيبوه لهان. تعال في شوية عرب بدنا نقيمهم، وناسي حاله انه عربي وناسي حاله انه يوم من الايام كان. ترى عليك وعلى اسلامك ينعل دينك. אתה רוצה ממנו? מה אתה רוצה ממנו? מה אתה גם נוגע באדמה וגם נוגע באנשים? ينعل دين شو، ولا شو، احكموا، روحوا عند اليهود. ولا عرب يا زلمه، ولا واحد فيهم. كلاب والله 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 كلاب، حسبي الله عليهم، حسبي الله عليهم. 20 واحد في الدار، 20 واحد بيعيشوا من ورا المشمشات. אתה רוצה עבודה? עבודה רוצה? אני רוצה שאתה, לך לא, המשפחה שלך לא תהיה פרנסה. וואלה, יש להם. כמו שאתה עכשיו לקחת להם. ברוך השם, יש להם. يا الله عليكم، تجيكم نكمة. She is not fighting. يا الله. She just talk. انتوا جايين بهالحدايد، هن حدايدكم؟ ما انتم بتربوا كلاب من العرب، بتربوا كلاب مشان She يحموكم. doesn't have, do you have any gun? اه. No, she doesn't have gun. They are now fighting an old lady, 78 years old. 4, 5, 6 soldiers fighting an old lady. مش جعانين احنا، شبعانين، ضرب بيتنا. Giving us food. We are not hungry. We are not hungry. You are hungry. You are thief. أنت جناب. أنت جناب. يا الله يجعل الله يقدر عليك انت، انت يا هالظابط، يا ريت الله ينكمك يا الله. لا تفينا بنبيعش احنا لليهود، والله من والله في عصيون ذبحونا، والله ما قبلنا نبيع، والله لو عشان ما بعناش ما رضوا يساعدونا. اللي باعوا اراضيهم سووهن حطوا لهم، قال انت مسؤول الدفاع عن الاراضي، اللي بياع الاراضي. بيجي الوزير بيروح بيستكب للبياع الاراضي. الله اكبر على الوضع يا عالم. ينعل ابو الصبح هذا الموقف. كل ثلاث جنود يا جماعه واحد، اللي يجروه من راسه واللي يجروه من رجله، رمونا برا زي الكلاب. باقي يدوروا على المحافظ، ما لقوش، ما لقوش قائد المنطقه، ما لقوش ولا حدا عندنا. قالوا هذول ما فيش لهم اهل، خلص اذبحوهم. والله في 5 دقائق رمونا زي الكلاب برا، ينعل ابوها. وبيطلع الحين يقول محافظنا بيستنكر العمل، استنكر العمل الجبان، انه عمل جبان، عملهم ولا عمل، والله ماني عارف. والله عيب عليهم، والله عيب يا ربي، والله عيب.